تعويض النقص، يعني انانيه. الراجل الناضج يهدر، يعبر، يفرغ لك. الضعيف هو اللي يخون، يعني الناقص عنده un manque. ماشي المشكل فيك، المشكل ماشي فيك ابدا. شوفي، ما تلومي روحك، ما تضحكي على روحك، ما ديري، ما تقوليش بلي انني غلطه وماشي مقدرني وانا ديك وانا ديك، وما تهاجميش نفسك، وما ديريش روحك بلي انت اللي معقدة وتولي هكا تشكي في روحك وتولي شي تقول لك بلي انت مش دايرة الثقة فيا. شوفي، jamais يهزك، خاطر الراجل اللي ضعيف هو اللي يخون، الراجل اللي ناضج يعني هو اللي يهدر. واش ديري قبل ما تتكسري؟ ما تبداش تراقبي، attention، تراقبيهش، يعني حبيبتي ما كاش مراقبه. ما تتوسلي لهش وما تلصقيش كتر، تلصقيش فيه. واش ديري؟ واجهيه بصح بلا دموع، قول له راك تبدلت وانا ما نقبلش تكون.